حقلا حقلا. اذا كان في الخابيه يطلع، كان في السماء ينزل، كان تحت الارض يبان. حقلا حق التلاليين، راه زيعتونا وقتلتونا وزيعتونا في ولادنا وشي مات وشي باقي. عرفتونا حقنا، راه ما شديناه بالمعقول، راه بغينا نشدوه بالقرافات، راه بغينا ندخلو معاكم بالقرافات. الله يا والديكم ولا غلط عليكم حنا. من ايامات جيش التحرير مازال ما تصاوبت هذه الفيرما فيها لا شجر. هذه وانا ساكنة تمايا في السطح، عمرني ما تحولت من تمايا، وبلادي داوها ليا، ما تلقيت منين نحرت ولا حتى منين نسرح شياهي. هادشي حق ولا باطل؟ هذه كاينه من زمان وانا في السطح، كامل هاد الناس اللي هكا وانا في السطح تمايا في السطح من ايامات جيش التحرير. والله لا من ايامات جيش التحرير مازال يهبشوا. انت اللي تبغي تشوفهم يهبشوا دوك بلاصة الشجر عند بلاصة هذا فاش تبناو الديار. ايوا قلعوا لنا من رزقنا اللي نحرثوا فيه ونسترزقوا فيه، قلعوه لنا. علاه مالهم يقلعوه لنا ويبيعوه للغير اللي شبعان، وحنا اللي لاحقين عليه يخلونا من زمان وحنا نقلعوا فيه اليسريف ونقلعوه الصدر ونفرطوا ونحرثوا، والنهار التالي يستغلوه بعضين. لا هذا هو حق صح. الحكومة خلتنا وهذا العينة ديالنا، وهذا ناكل فيه العصا، وهذا يكذبوا علينا من هنا لهنا. في وقت ما مشينا يحوزوا فينا. اللهم انا هذا منكر، اللهم انا هذا منكر. تعداو علينا، راه ما عندنا فين نخرجوا ولا فين ندخلوا، عداو علينا وخلاونا واقفين في الرب وعايشين هما وحنا جيعانين. واش هذا حق؟ راه ماشي حق. كنقولوا حقوق الانسان، راه ما عندنا حقوق، وهذا شي حقوق راه ما عندنا هنا في تاروزات. الحكومة تصيفط ليها الصينه وكنا العصا، ولا بغينا تقولنا المهجره ديالنا مشى لينا، وهاد يضحكوا علينا. حنا والله بالقانون. هذه ارناتي، هذا ارض اللي شادين البرزوازيين ديال السكان ديال المساكين. راه ماشي معقول تمنيهم الكونترا ديال الحوض عندنا، والسلامين هما في باقي ضيقين، والسلامين في الروضة 9 مليون. هذا راه ماشي معقول. ارض السلامين كاملة خصها تعتني مرضهم، وحنا ضايعين وجيعانين وبهايمنا مشردين وولادنا مشردين، وولاد اقليم تالودان راهم كيموتوا على صعد الوطن على بلادهم. راه كلنا هما ضايعين مساكن وميتين وخسروا بلادهم، وحنا تنطردوا منها، تنطردوا من بلادنا، وعندنا حنا منكرين في وسط اقليم تالودان. وتالودان خرجت الرعاية تاع صاحب الجلاله باش بعد تشبع، شبعوها خشبه وضربوها هذا على بلادهم، باش خدامين يبيعوا بلادهم وخدامين يفرقوها ووزعوها وتباع المترو ب 7 فرنك ويبيعوها ب 40000 ريال المترو. واش هذا حق؟ واش هذا امالها 200؟ واش هذا معقول؟ هذه ارضنا خصها تولي لنا، خصها تولي للسكان ديالها وخصها السلالين ديالها من طريق الملح الى الواد الواعر، من الفرسيه الى ولاد يحيى. ارضهم 2636 هكتار خصها تولي للسكان ديالهم وتولي بلادهم وتولي لهم. ماشي يجيو على السفارة الكذابه السمساره وعلى كلها سمساره ويبيعوا فرد السكان وديال اليتامى وديال المساكين. وكيفاش هذا الشيء كيفاش غادي نعيشوا حنا في هذا الاقليم تاع نبيعوا ارضنا ارض سلاليين كاملة نبيعوها في الديار وخدامين يدوها بالبرزوازيين. شركة ديال اولود شدت ارضنا وهي تفرقها وفرقتها على البلدية وفرقتها على البرزوازيين الكبار، والمساكين هنا اليوم ضايعين وتيغوتوا. اللهم انا هذا الكر، اللهم انا هذا الظلم. راه حنا بلادنا راه حنا مشردين فيها، وراه هادشي تنغوتوا ليها، ومشينا للبرلمان ومشينا لحقوق الانسان ومشينا للداخليه ومشينا للمرتزات ودخلنا للعماله ومشينا للبلديه. راه المغرب كاع تساليناه كامل وبلادنا باقي مازال مشردين فيها. والرعاية صاحب الجلاله شبع شبع بالعصا. واش هذا معقول؟ الناس الباكيين المراة نعسها شهر في السبيطار ودير لها نهار في السبتابيكا. واش هذا معقول؟ هادشي راه ماشي معقول الخوت. هادشي راه ماشي، هادشي الظلم راه كثار على ديالنا. وها حنا فين ما بغاونا يجيو يقتلونا، حنا كاع ما تقصدنا الدنيا، الله يهنيها راه ما خاصنا. السوريين يد في يد ان شاء الله، كما قلنا الوحدة والتضامن، واللي بغيناه يكون. الا بغينا نسميتو خصنا ناضو نكونوا مجموعين، ما يكونوا غير ثلاثة الناس ولا اربعة. قال هذا القدر راه كاينه 98 عائلة غير عند قبال، 98 عائلة مضروره. خلي اللي عند البلدية عندنا كاينه 1000 قطار اللي مشات لهاد الناس ديال السكان ديال تارودانت، 1000 قطار مشات. راه 1000 قطار مشات لهاد الناس ديال السلاليين ديال تارودانت. ولهذا خاص التضامن، الوحدة والتضامن، واللي بغيناه يكون. راه الا كان التضامن كان راه كلشي غادي ننجحوا، ما كان تضامن راه نحن ضعنا. المسؤولين قالوا لنا ديالنا كراهوا الغير، راه ما قالوا لنا يعني شو المسؤولين نفوسهم، يعني السلطة اللي قالت لنا، ما جيناش لشي واحد اخر من التسعة، السلطة جات قالت لنا ديالنا بالتوقيف من السيد الباشا وتحرمنا من ديالنا ورانا مشردين. شحال من عائلة؟ واحد العدد هي 98 عائلة عند قباش بوحده، عند موذاك، عند شركة موذاك 98 عائلة. خلي عدد الافراد، هذه غير العائلات اللي مشات لها الاراضي ديالها عند قباش، لا هذه ولا هذه. والبلديه راه 820 قطار مشات كذلك. الله العالم شحال ديال الاسر فيه 60000 ريال المتر، 140 ومشات وراه كتباع بالمتر. قالت الناس هذا كل اخر يتحرك راه ياكل العصا. ولهذا كنطلبوا المسؤولين انهم يتادون على الحقوق ديالنا. بغينا حقوقنا ترجع للموالين، الحق يرجع الى اهله. اذا كنا في دولة الحق والقانون فالقانون يعطينا ارضنا، نرجعوا الى اراضينا. حنا ما بغينا كراهة، ما بغيناش نكروها، بغينا نستغلوا فيها، نتمرغدوا فيها هكا. اللي عنده شي متر يتمرغد فيه حتى يموت ويخليه الولد. اللي باقي لنا هو محمد السادس نمشيو ليه، من ذكرناهم كلهم. جلالة الملك راه كان يوصي على تقريب الإدارة من المواطن، ويتعطى لكل ذي حق حقه. أنا اللي كنقول لك أنت، كنقول لي هو.